أولا نشكر الله سبحانه وتعالى، نحمد الله، نشكر الله على انعقاد هذه الحفلة المباركة بمناسبة مولد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. والله العظيم لماذا نحن نشكر؟ يعني هذا فضل الله، كرم الله، أن الله سبحانه وتعالى وفقنا أن نفرح، وفقنا أن نفرح على أي شيء. أيوه، وهو القائل أيضا وإن تشكروا يرضه لكم. إن تشكروا يرضو لكم. शेख फरमाते और ये भी अल्लाह फरमाता है शुक्र करोगे राजी होगा. सुभान अल्लाह. يعني طبعا نحن نشكر لماذا؟ لأن نشكر على هذا الشيء، يعني نحن نفرح على أي شيء، نحن نفرح على تلك الأسباب التي ذكر المصطفى عليه الصلاة والسلام وهو أيضا فرح. الله ذكر الأسباب، يعني طبعا هو يعني الله أن الله سبحانه وتعالى وفقنا على هذا الأمر. نحن نفرح على أي شيء؟ على تلك الأسباب التي يعني ذكر المصطفى عليه الصلاة والسلام وهو فرح أيضا. سبحان الله. كيف؟ يعني في الأحاديث المباركة موجودة، كما أنكم تعرفون، كما جاء في الحديث المبارك، يعني حينما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الاثنين، يعني الصحابة حينما هم سألوا عن الحبيب المصطفى: يا رسول الله لماذا أنت تصوم؟ يعني حينما يأتي يوم الاثنين أنت تصوم، لا تأكل ولا تشرب، لماذا يا سيدي؟ يعني أن الحبيب، معنى أن الحبيب يشكر الله عز وجل باختيار الصوم، أبدا يصوم ويقدم الشكر أمام الله سبحانه وتعالى. الله الآن الصحابة يسألون: لماذا تختار هذه الطريقة للشكر؟ يعني طبعا لماذا تصوم يا رسول الله؟ لماذا لا تأكل ولا تشرب؟ أنتم تعرفون ماذا أجاب رسول الله؟ أجاب الحبيب المصطفى بهذه بلاغة فصيحة، سبحان كلمات البلاغة الفصاحة. قال الحبيب: ذاك يوم فيه ولدت وفيه أنزل علي. سبحان الله. أن الحبيب عليه السلام ذاك يوم فيه ولدت وفيه أنزل علي. الله، يعني لماذا أنا أفرح ولماذا أصوم؟ هذا الجواب أصلا حينما يأتي يوم الاثنين وأنا أصوم، ما سبب فرحتي؟ سبب فرحتي واحد، سبب ولادتي، ولادة المصطفى. وولادتي يعني رحمة للعالمين، نعمة للعالمين. والسبب الثاني نزول القرآن الكريم. أسباب، سببين. وسبحان الله أن الله سبحانه وتعالى جمع لنا سببين. الله جمع لنا سببين. واحد سبب يعني هو أعطانا، منحنا هذه الأيام المبارك، الأيام الربيع الأول، أيام الولادة المصطفى، هو أعطانا هذه الأيام أيضا. وأيضا أعطانا كي نحن نحتفل بمولد النبي، وأعطانا قر المصر، مصر يعني الحبيبة والله، كي نحن نسمع القرآن، نتذوق، ويعني نحس كيفية نزول القرآن. الله